قولوا لي شحال في نظركم نديروا الثمن ديال هاد الكيا بيكانتو. كيا بيكانتو موديل 2006، la clim، تبارك الله، راه فيها واحد الثمن اللي هو مناسب. خليك حتى الاخر ديال الفيديو وغادي نتعرفوا كلنا على الثمن. نشوفوا تبارك الله هاد ال carrosse اللي نقي، 2006، la clim، بناوه فيها نقيين، طوموبيل اللهم بارك النقا ديال شي واحد اللي بغى يطلق يديه، شي واحد اللي باغي تبارك الله يكسب طوموبيل فيها الاقتصاد، فيها كلشي تبارك الله، اقتصادية في l'essence تبارك الله مع الوريقات، يعني 2500 درهم في العام، la visite، l'assurance، كلشي تبارك الله، la vignette، يعني كلشي داكشي الاقتصاد. طوموبيل تبارك الله فين ما كنتي في المدينة تبلاصي تلقى بلاصتك، لأن الطوموبيل صغيرة زوينة عملية اقتصادية وسافر اخويا فين ما بغيتي. تبارك الله راه فيها واحد الموتور ديال الجابون، موتور مليح اللهم بارك. الناس راه ما خلاو فين يمشيو بهاد البيكانتو هادي، عمرهم ما تشكاو منها، ما فيهاش السخونيه، ما فيها ماكله ديال الزيت، طوموبيل نقية اللهم بارك. بالنسبة للثمن ديال هاد الطوموبيل 5 المليون و700، كتواجد في مدينة ولاد تيما.